يدخل فيكم ما يخرج. والله واحد المعلومة نقولها لك، انا ملي كنت غيعلق طبون امك في السم. دابا تقود كتقاطعني وهبط تقود. غير انا ملي كنت في المغرب راه دخلت المغرب تقريبا العملة الصعبة، كنت كنعيط كان يجي عندي الناس من خارج المغرب كيجيو عندي المغرب، سمعتي؟ ها بلجيكا، هولندا، المانيا، امريكا، غير انا بوحدي بلا ما نقولوا الزملاء الاخرين شنو كانوا يجيبوا، سمعتي؟ بلا ما نهضروا على القحاب شنو كانوا يجيبوا، سمعتي؟ اللي كتقول القحاب والزملاء ولا نطلع على الاقتصاد ديال المغرب، على هذوك السياح اللي كيجيو. السياح المغرب علاش كيجيو؟ دابا السياح المغرب علاش كيجيو؟ كاين السياح اللي كيجيو على الزطله، كيجيو للزطله direct. كاين السياح اللي كيجيو على قحاب الزوامل، كاين السياح اللي كيجيو على القحاب. اما دوك السياح اللي كيجيو على الجمال ديال المغرب 100 واحد، اما داك 10 المليون كلهم جايين على الحوض.